متربة تضليل تقويم تكذيب تسنيم مسكينا ممنون محفوظ مختوم مسرورا مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا ألفافا قرآن الحمد والفجر والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون وقفا يمنعون الماعون واو سبر وها بشه وهو واو لام سبر وهو الغين سبر غ فا واو بشفو وهو الغفور را لام بشر وهو الغفور واو سبر ودال واو بشدو ودو دال بشدو ودود وهو الغفور الودود وقفا وهو الغفور الودود ذا اللام بش ذو عين را زبر عر ذو العر شين لام زر شل ذو العر شل ميم زبر ما جيم يا زر جي مجي دال بش دو مجيد ذو العرش المجيد وقفا ذو العرش المجيد.